لا تركنا لكم نلحس لكم يا baby. تعي مصي حاجبه اشبه. oh my God، هيك قد صار ورم. كثير بيوجع. وضعك يعني ما خطبتي؟ لا ما انخطبت، بس ما عم بفتح لايفات بالليل. خير، لازمك شيء، بدك شيء، بدك بونات رز سكر، في عنا في سمنه. خطبتي يعني؟ خطبتي؟ لا بعيد الشر. ليش؟ حدا بيجيب الدب لكرمه؟ عادي جيب الدب خليه يلحس العسل. لا العسل غالي. ايش غالي؟ مغشوش ولا نظامي؟ والله اصلي مكفول 100%. خلينا نجرب على الجولة ببين. يا عيال شو رورو؟ والله هلا فتحت انا. انا كمان يا ريتك بس تركت ال live يعلى شوي عندي. اباطك اباط، ايش الاباط هذا؟ اباطي؟ شو بو؟ ايه؟ يا عادي يا عادي مبزبز. شو يعني؟ يعني مبزبز فيه كم شعراي. ايه مشان تشلي اياهم baby. ساوي ليزر، ليه ما بتساوي ليزر؟ عامله ليزر، بس انا هيك بتركهم مشان تشلي اياهم انت. ليش اشيل لك اياهم بالعلكه مثلا؟ فيش بلساني؟ لا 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 لا، تاركتهم مشان يشلوا لي اياهم اصحاب التعليقات السلبية. ايه هي فيهم بس حلوات. فرجيني مرة ثانية. ايه مربايتهم كل شبر بندر. ثاني ثاني. اوه والله حلوات. بعدين هي موضة رامي، في منهم بيشقروهم وفي منهم okay سوا مزبوط. وفي منهم بيعملوهم زهريين سوا. والله العظيم عم تحكي على اصلي، ترى انت ما غلطانة والله. خاصة عندكم بامريكا هي الصرعات موجودة كثير عندكم. في عرو هذا ابو اللبنة عامل زهري. مثلا انت كيف مشقر شعرك مثلا هون بالاشقر، انا كيف عامله خصل شقرة، نفس الشيء. شو كلفك شعرك؟ هيدول 288 يورو. 288 يورو؟ اوف. ايه والحشا. والله كثير، ب 25 سويت، ب 25. وين بسوق الجمعة؟ 25 مع البضاعة. بالبيت؟ فوق وتحت عامل اشقر؟ لا بس فوق. وتحت زهري؟ لا ما عملت زهري لاني حلو. okay. عامل ليزر انا. صرنا اثنين baby. يا بس بوجع الليزر، ما عاد عيده طاول انا. oh my God، هيك قد صار ورم. كثير بيوجع والله. ايه ورم هيك بقول لك. حط كمادات مي باردة. حطيت مي باردة، حطيت له ثلج. حطيت له ثلج، صار نبيلة. لك حاج تبعت لي وخرا. يا الله ما بتغير عوايدك. يعني عيب ال live هذا؟ عرا خرا. guys افتحوا لنا ال double. ايه؟ امتى بدنا نخلي حبنا عذري؟ شلون حبنا عذري؟ يعني مثل قيس وليلى. ترى انا بحبك بس انت ما تحسي هذا الشيء. نبيت المعتق كل ما قدمت القنينه. الله هذاك قنينه، بس انت قنينه هذاك okay، بس انت ما okay. يعني هلا انا قنينه، انا قنينه. أنا مثلا اذا انا مثلا اخذتك كخبرة وجيت انا قنينه انا قنينه وانت برميل، وجيت عليك يعني، فما بدي اطلع يعني، شو ما كانت عندي خبره فبكون عندي easy. انت عرفتي؟ اصلي دور، نحن ما بنسلم. في واحد ما بنسلم لمين ما كان يا رامي، ما بنسلم. في واحد بده يخطب، عرفتي؟ فقال له لابوه، قال له هالبنات هدول هلا ما بتاخذوا، شلون انا بدي اتجوز؟ ما عم بعرف يا ايوب. قال له ما بدها شيء، جيب دهين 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 الوان، لونه لون احمر، لون اصفر، لون ليلكي، لون كذا. عرفت هون بتعرفها؟ قال له ماشي. عمل هيك، دخل الليل، دخل تدهنوا على 24، شكل له الوان ودخل. قالت له wow شد عدى علي زباب، بس مثل الزب ما عدى علي. هلا الله العظيم. شو فلامينغو يعني؟ شو لونه يعني؟ انا ما فهم. فلامينغو من هيدا العصفور الزهري، ما عرفتوا للفلامينغو؟ لا يعني عرفتي؟ فهذا انت هيك يعني. لا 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 يا رامي لا تغلط. ايه المهم ايش عم تشتغلي؟ ايش عم تعملي؟ ايش طبختي؟ ياما تحت السواهي دواهي. ايش طبختي اليوم؟ والله اليوم ما طبخت، طلبت ديليفري. نعم اللي يضرب الدليفري، انتم بتكسروا جماعة الدليفري، والله كسر كسر كله كسر. انت تعال شو لنوش. طبخت؟ عملت لك متابعه للنوش. مين انت يا لطيف؟ عملت لك متابعه، افتحي. baby. شوف الواتس. عصام يا عيال، الزلزال مش هذا وعلى الواتس. الأمين بفرانكفورت إلى رجلي شو بعمل لهم يعلقوا. عرفتي هيك يعني. رامي قال والله يا رامي. حيزعل منه. انا عم فكر اعتزل هالتيك توك. ايش هو؟ نعتزل نعتزل، اعتزل هالتيك توك كله. ليش؟ خليكي عم تسلم، بضحك عليكي. بتضحك على 10 ها؟ قصدي بنضحك يعني، بنضحك بنتسلم. ليش مالل انت؟ وينه هلال؟ انا هلا فتحت والله. مالي ميل، مالي ميل، بس انا بجيب يعني بتسلى، عرفتي؟ جاي من السفر وهذا بتسلى، عرفتي؟ وين كنت مسافر؟ كنت مسافر والله على كاليفورنيا. الله. فتحت محل، البحر. فتحت محل هنيك، محل business. كم واحد؟ كم business؟ واحد. بكفيك واحد؟ إيه، بكفي وزياده. هلا قولي لي انت ليش ما بتنخطبي؟ بالله عليك بالله عليك احكي لنا، خلينا نتعلم. تعي مصي حاجب واشبك. عيب، لا عيب، عيب رامي. قصدي الشاليموني يعني ما حلوه قدام العالم، ضبيها بقى خلص بقى. ليش؟ انت ما بتاكل وبتشرب؟ لا ما باكل بشرب، انا بالعاده بالكاسه ما بشرب بالشاليموني، بلحظ كل العالم بياكلوا وبيشربوا عصير، كيف بدك يعني كبعه كبع يعني؟ لا يعني باللحظ هيك بس، المهم هي فيكي منها. لا تركنا لكم نلحس لكم يا baby. oh my God. ليش ما بنخطب؟ قلت لك حدا بيجيب الدب لكرمه، خليني والله اعطيني عذر مثل العاده، خلي هالبنات تتعلم منك العذر، يعني العذر والسموح منك انه تحكي لنا. ليك بدي اقول لك شغله هلا، ما ضروري كل العالم يتزوجوا، ما ضروري كل العالم يجيبوا اولاد. ليه؟ مين حط هيدا القانون؟ يعني ضروري انه هيك يرتكب الحرام؟ لا ما ضروري. طيب ضروري انه يضل داخل على الحمام وطالع وصرف مي وصابون؟ نحن عم نحكي عن الصبايا، شو خصني انا بالشباب؟ طيب اذا ما تجوزوا الصبايا ايش بدي يساوي؟ بيشوفوا حياتهم، بيشتغلوا، بيسافروا، بيسوحوا، بيتعرفوا، بفلتوا. انا ليش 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 يعني البنت اذا شافت حياتها وما تزوجت على عمر بكير بتكون عم تفلت يا baby؟ لا لا انا ما بشمل، ما بقول هيك انا. هلا نحن الالمانيات، رفقاتي الالمانيات بيكون الوحده عمرها 30 سنه منا متزوجه، عادي كثير. هدوليك المانيات، بس نحن بنجي على العرب، نحن عرب، نحن اسلام. على عيني وراسي، على عيني وراسي، بس نحن مثلا انا بالنسبه لي عايشه بالمانيا، يعني انا بالنسبه لي بتنطبق علي قوانين البلد اللي انا عايشه فيه. سوا. وانت كمان نفس الشيء، انت عايش بامريكا. يعني نفس، يعني عايش. هلا في عندنا الجيات كترانين، اروح اقلب جاي مثلا؟ هيدا الشيء بخصك. طيب وانت كمان شيء بخصك، معناتها انت ليش طلع على الالمان؟ طيب baby بلكي انا بدي ارتبط بالماني. ما حلو الالماني ترى بشع يعني، يعني ما يعني لا يغرك. يا هذيك المره كنت بالحفله، اجا واحد هيك عضلات وشم وشم تاتو ونظارات sunglasses هيك، الله. ايوه اشتهيت لك يا والله يا رامي. اشتهيت لي ايش هذا؟ عم بمزح معك baby. ايه المهم والله انت ما على بعضك. لا والله على بعضي اقسم بالله، بس انا بالعكس عم بتسلى معك والله. طيب ايش بتعجبك بالزلمه؟ اعطيني ثلاث شغلات بتعجبك والله. ايه بحب يكون جنتلمان مثلك، يكون جنتلمان بيعرف يتعامل مع الصبايا بكل احترام واكابريه. ايوه. اثنين. اثنين يكون بيعرف هيك انيق، بيعرف يلبس، بيعرف شو بيلبق له وشو ما بيلبق له. ايه. ثلاثة. شو هلا اللبس، اللبس هذا مو خيار يعني، اللبس مين ما كان بلبس عادي. إيه، اعطينا بس في عالم ليك، في عالم شو بيقولوا، شو ما عملت، شو ما لبسوا، شو كذا، ما بيزبط معهم. الأناقة ذوق شخصي. ثلاثة. ثلاثة يكون فكره متنور. شو متنور؟